أحمد الشرع، شو عم بيصير معك؟ الدروز بدهم إسرائيل تحميهم؟ العلوية والشيعة بدهم إيران؟ المسيحية بدهم فرنسا؟ قسد والأكراد بدهم أمريكا؟ نطالب بعودة الجولاني. ممكن تطلع لنا الجولاني من جوا وتشلح لي هالجرافة وهالطقم وتنزل هيك تعملنا اكشن بالساحة، بالوضع. فرجينا شوية اكشن، فرجينا قصص ادلب. مو مشان كم واحد ازعر من هون ومن هون، من اللاذقية، من القرداحة، ومن جبلة، ومن السويدة، ومن جرمانة، ومن القامشلي والحسكة، تعملوا لي فيها بقى انه بدنا تقسيم، شي بدهم امريكا، وشي بدهم اسرائيل، وشي بدهم روسيا وايران. اخر شي احمد الشرع، please اشلح لي الجرافة والطقم، البس لي البدلة العسكرية وانزل اذا سمحت، اذا سمحت بتترك لي البروتوكولات والضيوف والشؤون الخارجية وهدول القصص، وانزل لي على الساحة، طلع لي الجولاني، معلش كم يوم please، رجاء.